السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. النهاردة إن شاء الله تعالى هنتعرف على طريقة تنظيف كاسة الايفون بطريقة بسيطة جدا. هنخش الاب ستور وهنكتب في السيرش باور كلين. هنختار أول واحدة ونستنى شوية، وبعدين هننزل أول برنامج وهنفتحه. ده وجد البرنامج، هندوس على كلمة كلين وهنستنى عقبال ما يشوف لنا يعمل سكان للموبايل. هيديني نص جيجا اقعد اتنضف عندي، هندوله كلين وهنستنى. بس كده خلاص بس كده قدرت النهارده. خد ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب لو عجبك الفيديو. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.